حاليا عندنا هني الباراشوت من موشن ريسنج. طبعا بيكون الهاندل منوال. خلنا نتعب سعود شوي يتدرب بدون CO2. سمبل كيت، هي كيت كامل، الكيبل، الهاندل، الماونت للباراشوت، الباراشوت نفسه معه البراغي. هني الماونت جاهز، يكت كامل. نبي يركب ماونت الباراشوت. حاليا ركبنا الواجهة قدام البمبر والمدقار، وعندنا السوبر تشارج 3.0 طبعا لان احنا طالبين 3.8. نبي نشوف وين الكولدر انتيك راح يمر. تعرفون الشغله كلها كاستم. طبعا حاليا قاعد ناخذ القياسات للراديتر والكولر سوبر. نحن بس مسوين بس ديزاين، يعني نشوف تقريبي كيف يكون الوضع. سوينا اللي هو الكولر بيكون قدام بوجه سيارة، نسوي له بركتات بنعدل، راح يكون مايل مثلا، وعندنا تهوية من هني راح تكون للكولر مثل ما انتم شايفين، راح يكون 100% يعني التهوية تكون اوكي. الراديتر راح يكون بالطريقة المعتادة العادية، راح يكون سيد ان شاء الله. كولر الماكينة وكولر الجير راح تكون هاي الجهات هني، هذه الجهة راح يكون كولر الجير، كولر الماكينة، او راح نشوف يمكن راح نغير. هذا السوبر تشارج للاف 150 2018. شايف عندك الانجل الثروتل رايح عندك فوق، ومداخل ومخارج الماء ما راح تكون كذا بالموستنج. ركبنا نبي نشوف الارتفاع والامور هذه. نفس الوقت نبي نفهم من وين راح ناخذ، وين كيف راح يكون ديزاين البايب.
اللي هو الكولدر انتيك. طبعا على سوبر تشارج الاف 150 ما راح نقدر ناخذ القياسات، او نتوقع يعني ان ناخذ تقريبا من هني على اساس انه نازل. طبعا مثل ما انتم شايفين حاليا ارتفاع السوبر تشارج هذا المدقار، حاليا ارتفاع السوبر تشارج والله طلع شوي فوق، رغم ان منزلين الماكينه شوي يعني، بس مو مشكله راح نعدل احتمال على البونيت، الامور طيبه. نحافظ على شكل الوكاله بس بشيء بسيط انه راح نرفع ان شاء الله، يعني قد ما نقدر نحافظ على خفه وزن الموتر، لان الصراحه ال 3.0 بشكل عام الويب الموديل هذا ثقيل، يعني ثقيل. وعندنا الجير 10R بعد ثقيل. الماكينه اوكي ما عندنا فيه مشكله، الشباب مسوين بس ديزاين كذا قاعد نطالع يعني. الراديتر بيكون بهاي الطريقه، طبعا كاستم كله. راح نضبط البراكتات، والكولر راح يكون وراه. طبعا الكولر راح نكبر حجمه وما راح نركب له مراوح، ما عندنا اي مشكله، ان اصلا السياره لما تمشي مش محتاجه المراوح، والسياره اصلا استعمال بالشتاء يعني بيكون، لان هي بدون مكيف بدون باور ستيرنج. يا الله شوف الارتفاع، والله انا مو متخوف من اي شيء، متخوف من الوزن بس. السياره راح تكون 100% يعني وزن السوبر، وزن الجير ثقيل شويه. نبغى نشوف المعادله كيف تطلع. خفينا وزن السياره من قدام ومن ورا ومن داخل، بالمقابل في اشياء ثانيه فيها وزن زياده. يعني افضل شيء اذا تحت 1000 حافظنا على وزن السياره، ما ظني ان شاء الله يعني يكون 1100 اوكي ماكسيموم. هذه الفتحات اللي خبرتكم عنها، اللي راح يكون الكولر داخل موجود هاي بالإلكس، وزين نفعتنا. طبعا الوجه كله يعني راح يتغير، نحن راح نضبط ونسوي قياساتنا كلها على يعني بمبر الوكاله ومداقير الوكاله. بعدها ان شاء الله راح نسوي الواجهه كلها تكون فيبر، راح نخف الوزن وراح يكون الوجه قطعه واحده. حاليا ناخذ القياسات على الوكاله، بعدها بحيث الشخص اللي بيشتغل على البدي يعني خلاص تكون الامور طيبه، ياخذ على قياسات الوكاله. وهذه الفتحات وايد راح تنفعنا يعني. نبغى نقيس السبر. انا شلين السبر حطيت هني شفت وزن، الحين انا اخف وزن من ورا ومن قدام وقدام والسبر وزن. خلينا نجرب. جابر نسوي تيست. وقف على الميزان، وقف لا تحرك. جابر 225 البي. قب خربت الميزان. شو انت وزن السبر انت شو؟ يلا فرهيد داون. والله انه ثقيل صارت. الله يستر. والله يا اخي اخاف من جابر الكلب. 92 البي. جابر كم وزنك؟ 200 وكم انت؟ 25. السبر 92 البي. 92 البي. خلينا نحسبها. هذه الجهة راح نركب الايس تانك، راح نخلي بهذا الجهة قريب من السبر، راح يكون في بامب كبير راكب ان شاء الله، بحيث انه ما يروح ورا ويرجع. لا ما له داعي. هني راح يكون التانك والبامب كبير ان شاء الله راح يكون، والكولر للسبر بعد حجمه كبير يعني راح نسويه كاستم ان شاء الله. فبهذه الطريقة نتأكد ان السبر يكون بارد جدا. طبعا السبر اللي طالبينه ما راح تكون نفس هذه البيبات، راح تكون ابجريد يعني، والفتنجات والبيبات راح نكبر حجمها. فأمور التبريد إن شاء الله راح تكون جدا ممتازة.
طبعا عندنا كولر الجير وكولر الماكينة. كولر الماكينة راح يكون هذه الجهة وايد قريب من الماكينة نفس ما قلنا قبل. وكولر الجير راح يكون هذه الجهة والبيبات تروح للجير. ليش اخترنا المكان هني؟ طبعا اول شيء المنطقة بتكون مكشوفة، قلنا نحط فيه كولر يغطيه. اثنين، المنطقة هاي باردة، يعني نحط مروحة تسحب هواء بارد من برا الحوض لداخل الحوض، فبيكون الهواء اللي يمر من برا يدخل بالكولر ويمر بحوض الماكينة، يعني بيساعد شوي في التبريد. كنا راح نحط الكولرات بالواجهة القدام، يعني طرف يمين طرف يسار. فكرنا ان يعني الشيء للصيانة للتتشيك للفحص بالنادي بالدرج، انت ما راح كل مرة تبطل الوجه وتسكر تبطل، صار لك شيء سريع تشيك افضل قدام عينك، يعني كل شيء برا عندك. طبعا هني ما راح اضيف بركتات زيادة، يعني 1 2 3 4 خلص الماونت، 1 2 3 4 خلص الماونت. اما اذا حطيت الكولر تحت يعني وايد بركتات بزيد، و يعني ما احس انه بيطلع شكل الكولر قدام اوكي. طبعا نفس ما قلنا الكولر سوبر كذا هني بيكون تحت، والراديتر بيكون بهذه الجهة. الفلتر راح نمده ويكون هذه الجهة، الكولر هني راح يكون الفلتر هذه الجهة. راح يعطي منظر بعد، يعني يكون حوض السيارة كولر هني كولر هني، وايد ارتب يعني. طبعا كثر ما نقدر نخلي الشغلة سمبل وايد، يعني اذا الكولر هني بيب رايح للماكينة والكولر وايد قريب من الماكينة، ونفس الشيء بيب ككولر الجير.